نفسها ازاي؟ فانا بقول لك انت لقيتي ان الراجل ده مش تمام لاي سبب من الاسباب، عندك حلول ان انت لو هو مقتدر ماديا ان انت تبداي تخرجي فلوس، اللي هو لو هو كريم. ما هو اصل احنا عندنا كل الاكزامبلز يعني عندنا الراجل النسوانجي البخيل، وعندنا النسوانجي الكريم، وعندنا الغني الكريم، وعندنا الغني البخيل، وعندنا الفقير الكريم. عندك كل سيجمنتس الحياه. انت عايشه مع راجل لقيتي ان هو مفيش جنيه بيديهولك، وانت قاعده كانك شحاته في البيت، يا دوبك مثلا لو بيديكي 2000 جنيه في الشهر على قد ما تطلعي سوبر ماركت ما بيفضلكيش 50 قرش حتى، انا اسفه تعملي مثلا بيهم اي حاجه لنفسك. فهنا الست تبدا تفكر تشتغل، ودي شفناها كتير قوي. انت ايه يا بنتي اللي نزلك تشتغلي؟ تقولك عايشه مع نطع في البيت. تسمعيهاش بكل الطبقات بقى، ما بيعملش وما بيصرف، العافيه يطلع الجنيه يطلع منه. فعملت ايه؟ نزلت اشتغلت. تسمعي دي؟ برافو. فهي نزلت تشتغل ليه؟ في ستات يقولوا لك انا نازله اشتغل عشان انا بساعده، لان هو ده اخره، يبقى عندها في امبيونس معين كده في حياتها. دي الست اللي حابه جوزها، اللي حابه حياتها، بس الظروف صعبه، فنزلت تشتغل تو سبورت هيم، تو هيلب هيم، تو هيلب ان يعني ان هو يساعده في البيت. واغلب البيوت النهارده مفتوحه كده، ان ويساعدوا بعض. بيبقى في هنا بقى احنا بنكمل بعض، ودي حياه لذيذه جدا ولطيفه جدا. الست بقى اللي تيجي تقول لك نطع وما عندوش دم شكاوى بقى كلها كده هيترد، اللي بيبقى فيها بقى تراكمات على بيوصلوا لمرحله الكره ده بجد، يعني اللي هو بتكرهه، غل، اللي هو ممكن تسمه هو نايم، عارفه تحط المخده تفطسه. هنا بقى دي اول ما تستقل بتمشي دي مش بتمشي يعني صاروخ، مش هيلحق يبص وراه اصلا، لان دي بتمشي بجحود، اللي هو اول ما يجي لها فلوس بتسيبه. يعني مع اول 50,000 جنيه في البنك ارفعي خلع، مش طايقه ابص في خلقته، لان هي بتبقى ما صدقت، هي شايفه الفشل والتراكمات والحاجه الوحيده اللي كانت مقعداها مثلا حوجتها الماديه ليه. اول ما تعرف تستقل بتركبه قطر 6 وعلى فكره والرجاله بيعملوا حاجات شبه كده، علشان برضو ما بقاش على طول بقول ان الستات ماديات ويقعد يقول لك دي بقى اصلها بتحب الفلوس، كلبة فلوس، الجولد ديجر. حبيبي انت ما معكش فلوس عشان هي تحب يعني هي انت ما معكش حاجه. انت مش غنى وفقر، يعني انت بتبروفايد ايه ليها، بتقدم لها ايه في العلاقه، بتقدم لها ايه. ده انا بقول لك المهر للاستمتاع، مش لانها تصرف. الست دي المفروض ما تحطش ايدها في جيبها زمان يعني. فدلوقتي الست بتعمل فلوس قد وبتعمل اتليست تعملها حلو، يعني اتليست ما نقول لها صباح الخير، يعني مش كمان هتخونها بقى فتبقى كل ده فاهمه. فانا برضو مش عايزه اقول لك انه في ناس كتير بتستسهل، بس في ناس كتير بتستحمل قوي. انا في موكله كلمتني من يومين في زوم، عايشه بره بقالها 10 سنين، من الهاني مون هي اللي بتصرف. قلت لها حتى يا طولة بالك يا صبرك، من الهاني مون انت عشان هو مش راضي يصرف يعني ولا ايه؟ هو عارف انها غنيه، اهلها اغنياء وبتشتغل، وهو غير ان هو ما بيدخلش فلوس قدها، الا انه انا بقول لها يعني انا شايفه انه من الاول هو طمعان فيها. عارفه يا عاليه لما الراجل ده في كل حاجه، ده في كل الجوازات اللي انا شفتها وفي كل الباترنز، اما الراجل يلاقي الست اندبندنت بالزياده او معتمد او بتجيب فلوس من اهلها على طول او مش عايزه اقول بيريح جدا، اللي هو تعب نفسي ليه بيبي، ما انت رزقك ورزقنا بقى والارزاق على الله، وتلاقيه بقى قاعد فاهمه يجيب نفسه حاجات تانية، ممكن يكون بيصرف على ست تانية، بس انت مش موريه له ان انت محوجه، يعني مش موريه له ان انت محتاجاه. طب ده معناه، بس معلش، ده معناه انك بتنصحي ان الستات يبينوا للراجل حتى لو هم مش محتاجين، هم محتاجين؟ لا انا بحب ما اعرفش، هاتلي ما عندي ما اعرف، انا بحب قوي. لا اكتشفت ان دي اكتر حاجه ناجحه، اللي هو منين ما اعرف ايه ده فين، تحسي انت تعملي هبله يعني. اللي هو انت عامل. في رجاله بتحب كده، لان الراجل بطبعه هو عايز يبروفايد. لما يلاقيك انت اندبندنت بسم الله ما شاء الله و7 رجاله في بعض، خلاص يا بيبي انت عايزاني في ايه؟ يلا حبيبتي باي باي سلام عليكم، اروح الاقي ادور على واحده محتاجه لي بقى، احس بنفسي بقى معاها بالظبط، احس برجولتي واحس ان انا بروفايدر وسابورتر والحياه حلوه. بس انت قاعد مع راجل في البيت كل حاجه ما شاء الله 7 رجاله، خلاص جيبيها بقى لنفسك. انا ما انا اولى بقى، صاحبتي اولى انت تعرفاني ليه؟ قيسي على فكره، هي انا لو قعدت احكي لك كم الباترنز، يعني مفيش تعميم قد ما فيه تكرار.
طيب التكرار ده، انت مش انتي بتكلمي الستات اللي بتشتغل وبتقدر، ده معناه ان الستات اللي بتشتغل او اللي عندها فلوس، سواء بقى ورثة غنية بتشتغل معاها قرشها يعني، بتبقى مقبلة اكتر على الطلاق، لو مش سعيده، تستسهل الطلاق لو اكتر. مش سعيده. ما في ستات متجوزين فقراء كومبيرد ليهم بس سعداء، تحب ومديها حنان وحب وعاطفه ومظهر اجتماعي واب رائع اللي هو حبيب الارزاق دي بتاعت ربنا، واحنا ناقصنا فلوس يلا احنا مبسوطين، فمش هتسيب حتى لو هي اغنى منه، هي من الاول اغنى منه اصلا، مبسوطين. فهو الترمومتر بتاع الجواز يا عاليه، والعلاقات عامه، ما هو حتى الصحوبيه بتاعت الست للست يعني الصداقه، انت لو مش مبسوطه هتمشي. يعني انا لو مش مبسوطه معاكي كصاحبتي ما انا هسيبك. لو العكس، انا ايه اللي يقعدني في علاقه مقرفاني في حياتي كده؟ نفس الحاجه، انه انا لو مبسوطه انا هقعد. اللي حاطط اوبشن، وانا ده قلته في فيديو وهقعد اقولها وانبح صوتي، اللي حاطط اوبشن الطلاق من الاول هيوصل له، اللي مش حاطط اوبشن الطلاق ده خالص ما يوصلوش. يعني احنا من الاول حاطين الطلاق ده اوبشن، من اول الهانيمون طلقني كل خناقه طلقني، والعكس الراجل في رجاله انتي طالق، ايه ده لو ركبتي البتاع دي تبقي طالق، لو طلعتي السلم ده تبقي طالق، الاباجوره دي حرام. هو كده واحد اللي هو كل لما يصبحك بنتي طالق ويمسيكي بنتي طالق. فالناس دي بتوصل للطلاق. الست اللي كل شويه تقول له طلقني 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 بتوصل للطلاق. لكن الناس اللي الطلاق بالنسبه لهم ده مش اوبشن، not served on the table، عارفه زواج كنسي، هنعيش ونموت مع بعض، هنشتغل على الموضوع ده، هنجيب اخره مستحيل هنسيب بعض. زي ما لسه في فيلم السلم والتعبان ونسلم على موسى وطارق العريان، سوسن بدر قالت جمله وانا اي شادت، لانه قالت لها احنا تعودنا الحاجه اللي بتتقطع بنصلحها، او بتكسر بنصلحها، ما بنرميهاش ونجيب حاجه جديده. فبرضو الدنيا غير الدنيا، مفيش توليرنس، وانا مش بقله نفسي، مفيش توليرنس على اي حق. انا مش قادره استحمل حاجات معينه ومش قادره اغيرها. زمان ما كانش عندك اوبشن غير ان انت تغيري البني ادم، او تشتغلي، او تستحملي يعني العلاقه، او تستحملي، او تشتغلي. بس ده كان بيطلع برضو اسر غير سويه، لان الست كانت مجبره تكمل في العلاقه وهي مش مبسوطه فيها، ما انا عشان كده والاسره غير سعيده طبعا. انا يعني احنا بس اعتقد ان احنا رحنا الاكستريم، يعني ولا اللي لازم تفضل في العلاقه صح، ولا اللي كل حاجه طلقني صح. طبعا، ما انا عشان كده بقول لك كل حاجه في النص حلوه. والحاجه بقى اللي انا اكتشفتها مع العمر يعني، ومع الباترنز اللذيذه، الجوازات الحلوه يعني اللي هي بتكمل وبيبقى عندها جراوند لذيذ، وحتى لو في بقى ما فيش جوازه تخلو من المشاكل، كل جوازات فيها مشاكل، بس دايما اللي فيها اضافه حاجه عندك مش عندي. يعني انت عندك الاصل بتاع العيله وانا عندي الفلوس، فانا اخد الاصل من عندك والفلوس من عندي، فنعمل عيله باصل وفلوس، فنبقى الدنيا حلوه. انت المخ وانا العضله، انا ما بعرفش قوي احط اوفق فلوسي، انا معايا فلوس بس ما بعرفش اجيب اسيتس، انت تاخدي فلوسي وتجيبي لنا بيها اسيتس. انا قصدي حد يبقى بيكمل التاني بعض. حتى لو مش في الشق المادي، بنكمل بعض في الحياه عامه، وفي الدماغ وفي اللي هو عارفه زي بازل وجنجا، عارفه اللي هو تحطي حاجه لو شلتها برضو المبنى يفضل مظبوط، او زودتها المبنى يبقى شكله احلى. اللي هم الناس متجوزين علشان يبنوا. يعني انا ببني علشان انا اقدر، الحته دي ناقصه عندك فانا اكملها، اللي هو في اضافه. ما انا مش بتكلم عن الحب، بيبقى في حب وقبول انا بالنسبه لي تفاهم. ناس بتعرفه تتفاهم مع بعض وبتكمل بعض، اللي هو انا مختارك علشان انا عندي تشيك ليست معينه، وانتي مختاراني. الست طبعا اوقات بتبقى ايموشنال اكتر من الراجل، الا انه هي نفسها الراجل ده يبقى ابو ولادها، هي نفسها تخلف من الراجل ده، هي نفسها تبني مع الراجل ده. انه احنا بنخش بنحب قوي، ما بنفكرش بالطريقه غير في سن معين زي ما قلت بالظبط. فالجوازات اللي اتبنت على مخ شغال في انه دي هتنفعني في حياتي بشكل كبير، ودي اللي هعرف ابني معاها، ودي اللي مش هتحافظ عليا، ودي اللي مش بيبقى فيه كده. اللي بيفكر بالشكل ده بيوصل لبيت ما بيتهدش. نصيحه لكل الناس لسه ما اتجوزتش يعني الحب دي حلو، الطريقه اللي تفكروا بيها. الحب حلو، مش هقول ان الحب مش حلو، الحب حلو، لكن في الجواز في حاجات كتير، كتير الحب مش الجواز مش كفايه ولبلبه برضو قالت كده وانا بحبها قوي، قالت كده في بودكاست عملته، قالت مش عايزه اقول الحب حاجه والجواز حاجه، الكلمه دي لا، قد ما قال انه جوازه بحب بس
شفتها ما كملتش كتير. بس شفتي جواز بعقل بس بيكمل؟ لا برضه لازم يبقى في حب. اصل الجواز ده ايه؟ ما ايجاب وقبول يعني. لازم يبقى في ايجاب وقبول. هنتجوز هنعيش ازاي؟ فلازم طبعا توازن بالانس بين الاثنين. السكشوال اتراكشن ده مهم جدا، وان تبقى شخص متقبلاه وحابه ان انت تبصي في وشه، اكيد دي حاجه مهمه. الحب ده لما اصلا انت تلاقي الطباع الطيبه دي في الشخص انت هتحبيه باي ديفولت، هتحبيه. حب هيستقر بقى.